السلام عليكم الدولات، معكم سمسم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في فيديو جديد من جديد. طبيعة الحال يا الهي وصلنا 30 K. صراحة ما نكذبش عليكم، المشاعر ديالي دابا غتخوني وغادي نبكي. والله اخوتي لا راني فرحان، راني فرحان. كل واحد اخوتي في الحياة راه عنده مشاكل ديالو والهموم ديالو، ولكن فاش كيوقعوا لك بحال هاد اللعيبات في حياتك كتنسى بهم الهموم والمشاكل اللي عندك. شكرا بزاف والله العظيم الا انا ممتن لكم. زعما كون كانوا شي فلوس ولا شي حاجة كون درنا شي giveaway، الساعة ما كاينش فلوس. لا اله الا الله. شكرا بزاف اخوتي على 30 K. الهدف الجاي 31 K. ما كاينش ابداع باش نكونوا واضحين وصافي، حنا الناس كنتمشاو خطوة بخطوه. تابوني كنتي مازال ما abonné وخلي شي like، نحاولوا ما امكن نفوتوا 1000 like. ماشي شي حاجة اللي صعيبة بطبيعة الحال، ديما كنقولها لكم. الانستغرام ديالي تلقى ال description اللي بان لك دابا، تما كنلوح ستوريات ولا ريلات ولا بغيتي ندوي مرحبا. هذا ما كنطولش عليكم بزاف، نبداو. اسمعني غادي نقول لك homie، صراحة مدير من الماضي nigga، الساطة ديالك تايا بحال nigga، خدم وجيب ال money بيكا كامي غادي تيقو باللي انت اللي مقود nigga. فاش كتزوج بها خارجه من الثالث. خارجه من الثالث، bac plus deux قال لك خارجه من الثالث. bac plus deux كاع ما كيصايبوا بحال هاد الدار. خويا انا ما شاء الله عليا الحداقه والتساويل، هادشي باش معروفه. الله يعطيك الصحه، الله. بصحتك. الحداقه والتاويل احنا نحللوا، حنا كاع حنا ناس حقانيين ومنطقيين. كرواسه ديال المخبازه، الكومير ديال المخبازه، السلو يقدر يكون مقاد من رمضان الفايت، الحلوة ديال المخبازه، الفرماج ديال مول الحانوت، الشوكولاط نوتيلا ديال مول الحانوت، العصير هذا عصير ماشي ديال الليمون pur اذا ديال الحانوت، داك الكعك ديال مول الحلوة. باش نكونوا حقانيين عندك ديك لومليت وبراد داتاي. الحق ولله حنا راه ناس حقانيين وما كندوش حق بنادم، عرقك نعطيوه لك الا غير غاتيو البيض. انا اللي راجل كنقادو. حداقه والتاويل قالت لك حداقه والتاويل هي استفتي الطبلة. اويلي اويلي، واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذا اللي هنا هو صحابو كياكلوا، هذاك الاخر راجل وعطاه التليفون، هو ماشي شي راجل، عطاه التليفون قال لي عطيني النمرة. تخيل انت راجل وتزعط فيك راجل ماشي شي راجل وكلموه. والله الا غادي نمشي غنعلق راسي احسن قنبه ديال 20 درهم من قلة البنات عباد الله. غتسولني علاش كنضحك، حنا ما كنضحكوش على عباد الله، ولكن كنتخيل هكا هبط من الدروج وغادي جيت الكوزينة لتحت ونلقى الوالد حاط التليفون بحال هكا وكيدير هكا. ما عرفتش الصراحة شنو غتكون ردة الفعل ديالي، وكنتمنى ما يوقعش هذا الشيء باش ما تكون حتى ردة فعل، حيت الصراحة يطيح لي الوالد من عيني، الشهامه والرجوله مشات. واش غندير واحد الاختبار بسيط وغنشوف التفكير ديالك واش سليم ولا غير سليم. بدينا عندنا هذه امراة وهذه امراة نفس النوعية بحال بحال، ياك؟ المراة الاولى درناها بالماء، شنو طرا ليها؟ غرقت. نعم. الثانية بقات فوق ما غرقتش، ياك؟ دابا انت من خلال التفكير ديالك والرؤية ديالك شنو غتختار؟ اختار الغارقة. غارقة غارقة حمار. ما عطاش فرصة حتى يشرح ليه علاش مسكين اختار هذيك اللي لتحت ولا هذيك اللي لفوق. باين داك بولحيه مرتو دوزتها عليه في الزواج وبدا كيخلص فيه العقد النفسية. ولكن والله اخوتي لا بصح، حتى انا فاش قال لي واش الغارقة ولا اللي لفوق قلت الغارقة في راسي، الحمد لله ما كنتش حداه. غبرات على الدار جوج سيمانات، شوفوا اش لقات راجلها داير. البنات شوفوا دابا تقريبا شي جوج سيمانات ما طلعتش الدار. انا قلت لكم ندوز رمضان ماما، انا نوريكم. شوف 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 شوف، هانتي ما قادش يلوح هادشي في الزبل، ما قادش يلوحو في الزبل هادشي. عرض في هاد الكاس ما بقاش عجبو، جبد الكاس الاخر عاوتاني. شرب في هاد الكاس تا هو ما بقاش عجبو، جبد هذا تا هو ما بقاش عجبو، ما بغاش يغسلو ما عجبوش، جبد هذا عاود ما عجبوش، جبد هذا. ال hachoir شنو دار بها ما عرفتش. ها هو كاس اخر. هانتي هانتي هاد المقله ما قدش يغسل هادي، جبد وحده اخرى. الدغمه ما حطاش كارمانت. وانا خلعتيني شفتك في البداية كتنخصي، قلت واش شي خيانة، لقيتي جايب شي وحده للدار، شي زغبه في الفراش، شي عكار ماشي ديالك. تخلعت حتى بديت كنوجد نبدا نعطي علاش كيقلب. انت كتوريني هذا الشيء، انا غماني الدار ما كاينينش. سبحان الله هذا المنظر بحال عندي لتحت في الدار، عادي عادي. هذا الشيء ما كاينش في التركيبة ديال الرجال. العيالات خلقهم ربي متيولات مقادات، حنا واحد الناس فوضويين. كاين استثناءات، غير هو انا كندوي لك على راسي. شنو هو هذه اللي غتديني؟ وعايز حد يدلعه. انا فاش كيبكي حدايا شي دري ما كنقدش الناس. يا قلبي الصغير لا يتحمل. والله خوتي ما كذب عليكم، احسن فيديوهات كيعجبوني هما بحال هاد الفيديوهات هاد. يقدر نبان لك انا مريض، ممكن نكون مريض، هو انتم ما مدوزاش عليكم شي دري صغير، ولا كاع الدراري الصغار اللي كتلاقاو معاهم في حياتكم كيكونوا cute، عمركم تلاقيتوا مع الجنون. واحد عنده غلا وهادي خرجت، وانا يا غير ندور كل ليلة وين نبات، هيا من الفور. ايه يا زمن ملي ولاو البراش خدم ال passeport ومطبوع. انا النهار فاش درت la carte nationale ما خليت من وريتها. انا قلت لكم شحال هذيك، قلت لكم هذا الجيل هذا طالع مجهد، passeport مكاشي من الفوق. سمحوا لي والله الا passeport انا ما عنديش. دابا دايرين بيا شي 4 القوريات كيهضروا عليه، زعما راه كان فهمتي كيديروا لي النميمة، زعما راه ما نفهمهمش. ولكن دابا انا باش نعذبهم حتى غيمشي ال train، واحد الحزقه شاده من شي 8:30 الصباح غنطلق عليهم انا اللي بغا يوقع مريض، راني بصارم غنعذبهم. شتي ملي قال غنعذبهم عنده الحق مغربي، باش نجيكم من الاخر يديرها ويفوت، الا قالها يقد بها. حنا مع الماكلة اللي كناكلو في المغرب كنخلطو بزاف، المعدة كتادابطا كتولي كتخرج شي رويع، الله يستر وصافي. الكوار مساكن عندهم داكشي خفيف، ولكن ركز معايا على ال détail ديال تيزيد ال train باش ما يبقى حتى واحد شي مهرب. الدجاج ديال ال train غيتضبب، غير تزوج صاحبي الجوق على حسابنا الجوق. بلاتي نتوما عارفيني خاص نغني معاهم. انا مزيانه toujours، غير نتوما عزيز عليكم المظاهر، كتحكموا بالمظاهر، نتوما شعب المظاهر. بخير كون كنت تما كون شديت لهم شي ناقوس وبخير. كاين اللي كاع ما لقى حتى هذا الجوق. لون تطرد الضيوف بدون ما تطردهم. خلينا نقول ان عندكم ضيوف بالبيت وطولوا بالقعده شوي، شلون اطلعهم من بيتي بدون ما اجرح مشاعر احد؟ اول واهم نقطة انكم ما تقولونها بطريقة مباشرة. ثاني شيء لمح بطريقة لطيفة او اقترح اقتراح. الى غير صاحبك اللي كيجي عندك للدار واخا تقولها ليه في وجهه، هو ما عندوش علاش يحشم، وممكن كان عنده علاش يحشم كون حس زعما بلي تقل عليك بينه وبين راسو. الحل هو تسخرو وسد عليه الباب، هذا هو الحل. داكشي ديال عزة نفسي راه ما كايناش، راه عزة نفسي ما كايناش بين الصحاب. يقدر صاحبك يكون متقل عليك في داركم وهو اللي صيفط لك هذا ال reel هذا، يقول لك شوف هاد الناس كيقولوا. ميلادي ما بقى ليه والو، غدا نشوف بشحال كيتكرا البوفي، خاصني ندوز للسوق، جايين عندي الضياف العشاء باش غدا نمشيو للبحر. سولت على راسي دايرين شي اثمنه خيالية، مشيت نيشان للدار بدلت حوايجي لبست بيجامتي ودخلت عند ماما للكوزينه نشوف اشنو غتوجد لينا الغدا. لقيتها دايرة طاوه ديال الدجاج غادي تحمرها لينا في الفران، هزيت انايا داك العنب درتو في الثلاجة باش يبرد ونحطوه في الغدا. هذيك الطاوه يا اختي من بعد ما قداتها ماما غادي نمشي باش نديرها في الفران، درنا هي البنات في la cour باش يبقى لينا شوية ديال l'espace في الكوزينة. مشيت نيشان طليت على الصاله لقيتها عاوتاني كيف العادة مرونة، لحقاش خوتي الصغير ما كيخليو حتى شي حاجة بلاصتها. قديتها ورجعت مخدات كل حاجة بلاصتها، وبطبيعة الحال غادي نعطر بهذا المعطر. بزاف ديال المعلومات وبزاف ديال الهضرة، انا عقلي ما كيستوعبش هادشي هذا. وانا قلتها لكم من قبل، واش انا الوحيد اللي ما عنديش معاه هوية بسطار؟ الطريقة باش كدوي معايا الله يسهل عليها كشخص. فقت اليوم بكري مع الصباح، غسلت سناني، مشيت سلمت على ماما، قالت لي ماما سيدي الحانوت جيبي السكر. مشيت نجيب السكر ما لقيتش مول الحانوت، مشيت عند مول الحانوت الاخرى لقيت كاع الحوانت سادين، عرفت بلي اليوم كاين الاضراب. صافي شوية عليك. ونجيبك نجيبك تهرب تبعد لبعيد، طير ولا تنزل قريب نصيبك، ونجيبك نجيبك نتعذب ونزيد، هروبك والله ما يفيد حالف نصيبك. انا السطره ما كندويش عليه، ديما كنقول لكم انا واحد الانسان كنقدر المواهب، ولكن سوفيطمه في الغوزي والورد والقلوبه دايرين بالغوزي، هناك شيء ما. وكاع زدتي كملتيها بهاد الاغنية هذه حتى اللي ما كان شك غيولي شك. Impossible يكملوا. وديما كنقول لك الا بغيتي تطفر في حياتك ما تبقاش دير شي activité انت وصاحبك باش تجيك من الاخر وصافي، حيت الاحتمال ديال انكم تنجحوا ضئيل بزاف صراحة. انا خالقها في الدار بعد ما فقدت الامل في السفر. والله اخوتي ما نكذب عليكم، هذا راه اللي فيه ما مهنيش. شتي عباد الله كلهم كيشدوا الارض وكيجلسوا، الا هذا فيه واحد الدودة كتخليه ينوض يشطح وبقى ينقز علينا هنا. الفيديو كيدوي على السفر، ولكن هذا المنظر اللي شفتو قدامي ما خلانيش باقي ندوي على السفر. طيبي وديري الخير وقفي في الكوزينة. طيبي ستي. ها انتم شوفوا. ديري لي المرقه ديال السبيطارات تما اللي فاتحة على المرارة. شوفي كي صفرا، شوفي المناطه ديال البارح. بزاف على تقديتك الزينة وليدي، على تقديتك الزينة. انا عالم كنعرف نتقدى حتى كتكوني معايا. ويلي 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 ويلي. شي مرقه صفرا بالي تمالي. ماشي انت اللي بغيتيها. قسما بالله ناقصني السيروم. طيط طيط. وشوف باش نكونوا حقانيين، هي اصلا دايرة فلتر كيبدل اللون شي شوية، وهادشي غنعرفوه من خلال السنان ديال راجلها. ولكن واخا هكاك اختي المرقه مالا صفرا بحال هكا، ما فيهاش كاع الربيع، لا قزبور لا معدنوس لا والو، فيه الزيتون، بطاطا البطاطا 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 والدجاج. انا تجيو عليا تاكل هاد المرقه هادي نيشان حرقه المعدة، ما كاين ما ولكن. وتيقها وتصدم. كانت تقول لي كاع الاسرار ديالنا اللي كانوا مخفيين من ازمان، خاب بيها ظني. تعصبت بزاف من مشيت سواتها لقيتها بصح، قالت لي الحقيقة وقالت لي بصح، وقال لي صاحبي سالينا. لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة. حرفيا اخوتي هذه هي ردة الفعل ديالي، لا حول ولا قوة الا بالله. تشوف السيدة كيفاش كانت من طفله بريئة، فاش دارت الماكياج ولات كتبان بحال شي باطرونه. عدنا على هذا المصطلح هذا، ولكن راه سمحوا لي هذا الماكياج راه mauvaise affaire، راه كيخرج على الطريق. دير الكلب ضحك فيها كاع عباد الله. ما كذبش عليكم الصراحة، ما كانتش نكون بلاصتو، والله اعلم شنو دارت ليه ولا شنو بيني وبينها حتى دار ليها بحالها. ما يمكنش زعما يظلمها غير هكا. ال système اللي ناوي نتبع باش نجمع الفلوس. 50 درهم في النهار تعيش بها. عندك اسيدي، عندك جوج مسمنات فيهم عسيله، عندك مسمنه 40 ريال وحده، جوج مسمنات، جوج كيسان داتاي. ها هي دير فيهم عسيله، دير سمينه. لا دير العسل، ها العسل راه فابور، فهمتي؟ عندك 6 دراهم، انت فطرتي شايط عليك 4 ديال الدراهم، ساليتي غتمشي تقهوى، غتقهوى ب 6 دراهم، يعني شحال باقا؟ ها باقا لك واحد 32 درهم. عندك اسيدي 10 دراهم غتمشي تغدى بها، 4 ديال الباستيلات ديال درهم، ها خبزه كل نص فيه جوج باستيلات، شوية الحرور، ومناضه ديال 70 ريال، شوية الحار ضروري، و la sauce ديال المطيشه بنينه، هذا كيدير البنه. انت تغديتي عرفتيني بالليل تقدر دير goûter ما بين العشية الا جاك شوية جاك الجوع، مسيمنه عاد دايزه مع العشاء، تقدر تاخذ الشعرية، زلافه ديال البصار مع شوية ديال الزيت العود، ها خبزه كاع. والله واخا تكون باغي تولي مليونير ما غاديرش هذا ال programme هذا. ديما كنسمع على الشح، هذا هو الشح، هذا الموت، ما كاينه حتى قيمة غذائية في داكشي كامل اللي قلتي. ولكن تعاطف معاك غير حيت قلتي مسمنه وصافي، وانا عزيز عليا المسمن مع احتراماتي الكاملة. تمشي بهذا النظام هذا الغذائي عام يولي فيك فقر الدم. قلتوا علينا وقلت الحب مزيان وكلشي عيان وكلشي ويقولوا دابا تزيان، آية الدنيا خلت فيها نيا. كتشوف حتى كتشوف كتقول عطوني شي زرواطه ولا شي عود نسلخها شي واحد، تعرف واش تسلخها هي ولا تسلخ والديها. الحركات والتعواج. ومن هاد الفيديوهات كتشوفهم كتنبأ مستقبل زاهر جدا، مليء ومزدهر، باش الله اعلم. اخواني اخواتي، هادشي كان عندي في الفيديو هذا. شكرا بزاف تا ولا انت حيت تفرجتي في الفيديو حتى هاد البلاصة. خلي شي like، خلي شي commentaire بطبيعة الحال، تابوني كنت مازال مابوني. هذا ما كنطولش عليكم بزاف، تهلاو.